يا مساء الفل. اعمل كده. يلا بينا ناخد بقى درس رقم 5. درس رقم 5 تكملة للدرس رقم 4. نفس الفكرة بالظبط، بس هيبتدي يفهمنا حاجة كده صغنون. احنا قلنا في رقم 4 قسمناهم كنا بنتعرف على مفهوم اللي هو البلوك والبصمات. ايه هي البصمات؟ اللي هي الخطوات او الخانات، اللي هي الديجيت. وهو البلوك اللي هو الاقسام. وقلنا احنا عندنا بينلار وبيرلار. وادي هم قسمين اتنين، ادي قسم البيرلار وادي قسم البينلار. طيب، وعرفنا طبعا التقسيمه بتاعه البيرلار، بيرلار اون لار يوزلار. وعرفنا التقسيمه بتاعه البينلار، بينلار اون بينلار يوز بينلار. طيب، ايه الجديد اللي هناخده النهارده؟ وليه الدرس مليان رغي كتير كده؟ ولا رغي ولا اي حاجه. هو بيقول لنا ان انتوا عرفتوا مفهوم اسمه البصمك، اللي هو الخانه، اللي هو البليس فاليو بالانجلش. طيب، انتوا عارفين ان البصمك دي ليها قيمه؟ الخانات دي، الخانات اللي احنا شايفينها دي ليها قيمه. يعني ايه قيمه؟ يعني كل رقم محطوط في خانه ليه القيمه بتاعته. ليه القيمه بتاعته؟ طيب، وفي نفس الوقت العدد ليه قيمة. ايه اللخبطة دي؟ مش صح. طيب، تعالوا ناخدها واحدة واحدة. انا لما اجي اقول 9000، لا استنى، واحد 1500، 1000 او 152,000. ماشي، خلينا كده. انا بحاول اجيب لكم حاجه معينه في دماغي. 152,933 مثلا، او 31. 31. ماشي كده. طيب، لما نقول 152,931، الواحد هنا دي دي في خانة في خانة اليوز بيرلار. طب والخمسة في خانة في خانة الأون بينلار. طب وهنا والاتنين بينلار، والتسعة يوزلار، والتلاتة أونلار، والواحد بيرلار. طيب، دي خانات الأحاد، ودي خانات البينلار، الآلاف. ماشي. طيب، الواحد هنا وفي واحد هنا اهو، صح؟ طيب، الواحد اللي هنا انا بقول عليه ايه؟ بقول عليه 152,000. يعني الواحد ده قيمته في المكانة ده اهي الافات. لكن الواحد هنا هو نفس الواحد، بس قيمة الواحد ده اكبر من قيمة الواحد ده. ليه؟ عشان مكانته اكبر. البصمات بتاعته اكبر. الباص بتاعته اكبر. لكن هنا الباص بتاعته في خانة الأحاد. يعني يعني اقل حاجة الان كتشك. يعني المكانة دي هي الان كتشك، لكن المكانة دي هي الان بيوك. تمام كده؟ يعني انا عندي هنا اهو من اليمين ان كتشك، ومن الشمال هتبقى امبيوك. اكبر مكانة على الشمال واصغر مكانة على على اليمين. اذا تخيلوا ان احنا عندنا ممكن يكون في عدد صاي صاي يعني ممكن يكون عدد واحد اللي هو اصغر عدد. ها، ممكن تكون مكانته هنا كبيرة ومكانته هنا صغيرة، مع ان هو نفس نفس الرقم. اذا مين اللي بيحدد القيمة؟ القيمة بتاعت الرقم؟ المكانة بتاعته. المكانة المكانة بتاعته. طيب، يعني ممكن يبقى هو نفس الرقم لكن قيمته كبيرة. طبعا. طيب،
يعني ايه بقى قيمة العدد؟ سايو دايري، قيمة العدد يعني أكبر عدد عندي هنا إيه؟ 9. وأصغر رقم عندي هنا إيه؟ 1، سواء ده أو ده. لو بقول عدد، عدد مش قيمة مكانية، مش مكانة، يبقى أكبر حاجة احنا عارفينها هي 9، وأصغر حاجة هي 1. إذا في فرق ما بين ما أقول قيمة المكانة وقيمة الإيه؟ العدد. فهمتوا دي؟ يعني المكانة اللي هي دي أحاد، عشرات، مئات، آلاف، عشرات الآلاف، مئات الآلاف. طبعا كل لما بروح الناحية دي، كل لما قيمة المكانة نفسها إيه؟ نفسها تكون كبيرة. وكل لما أروح ناحية اليمين، كل لما المكانة تصغر. إنما قيمة الأعداد أصغر عدد وأكبر عدد، لا، أصغر عدد هو 1 وأكبر عدد هو الإيه؟ هو 9. صح ولا لأ؟ طيب تعالوا كده نشوف. على فكرة هو ده الدرس. بيقول لنا هنا دوال sayılarda sayı ve basamak değeri. قيمة الخانة أو المكانة أو البليس فاليو بتاعت الإيه؟ القيمة بتاعت الخانة والقيمة بتاعت الإيه؟ الصيغ. في فرق بينهم؟ اللي احنا لسه قايلينه دلوقتي. كده مكانة، كده إيه؟ كده عدد. Bir rakam، كل رقم، لا، bir رقم bulunduğu basamağa göre aldığı değere basamak değeri denir. يعني يقال قيمة الخانة على القيمة اللي بتأخذ بناء على جري، يعني بناء على، اللي بتأخذ بناء على المكان اللي وجد فيه الرقم. يعني المكان اللي اتوجد فيه الرقم، البيت بتاعه هو ده قيمته. تمام؟ يعني هنا اتوجد في العشرات يبقى عشرات، اتوجد في المئات يبقى مئات. دي القيمة بتاعته. طيب، bir rakamın bulunduğu basamağı dikkate almadan aldığı, yani rakamın kendi değeri، يعني قيمة الرقم نفسه، يعني بتسمى القيمة دي دايرة sayı دايري دينير. يعني بيقال على قيمة العدد هي قيمة الرقم نفسه، اللي بيأخذ من غير النظر إلى مكانته، من غير النظر إلى الايه؟ المكانة بتاعته. يعني ما نبصش للمكانة بتاعته. يعني أنا عندي 1 2 3 4 5 6 7 وهكذا. هقول ايه؟ طلع لي اصغر رقم هنا ايه؟ 1، واكبر رقم هنا ايه؟ 7. مفيش مكانات، مفيش ايه؟ مكانات هنا. انا باخد بقيمة العدد. يبقى قيمة الاعداد عندي من غير، بدون المضان، يعني بدون دقات المضان، يعني بدون الاخذ في الاعتبار لقيمة للمكانة اللي اتوجد فيها. هي ديت الايه اللي قصدهم بيها قيمة الايه؟ الرقم. اذا في فرق بين قيمة الرقم وقيمة العدد. sayı değeri وبصمك değeri. طيب، بصمك değeri en büyük، الأكبر، الخانة الأكبر هنلاقيها فين؟ زي ما اتفقنا، solda and soldaki، في الشمال هنا اهو. دي أكبر قيمة طبعا، الآلاف. بعد كده هناخد الملايين. دي أكبر إيه؟ قيمة. يعني كل ما نروح الشمال تبقى الإيه؟ الآن بيوك قيمة. طب basamak değeri en küçük olan rakam en sağdaki rakamdır. يعني ما عدا طبعا الصفر. صفر هيتش يعني ايه؟ ما بنحطوش في اعتبارنا. تمام؟ اذا اصغر قيمة هي كل لما نروح ناحية الايه؟ اليمين. الاحاد اصغر قيمة،
والمئات الآلاف أكبر قيمة، بصرف النظر عن إيه؟ عن الرقم ده إيه. شوفوا هنا واحد وهنا واحد، ولكن قيمة الواحد هنا أكبر من قيمة الواحد هنا اهو. طب لو جينا وقال لنا لا ما تحطوش في الاعتبار قيمة المكانة، طلعوا لي أكبر عدد. أكبر عدد يبقى إيه؟ 9. تمام كده؟ طيب değerleri toplamı sayı oluşturan rakamların toplamıdır. والبصمات değeri toplamı sayının kendisindir. يعني بيقول لي هنا هوت لما باجي اجمع لما باجي اكون الارقام، اعمل توبلام للارقام، بتكون هي قيمه الايه العدد، ولما باجي اجمع قيمه الارقام بتكون هو الرقم نفسه. ده دلوقتي هنشوفه حالا، هشرحه لكم دلوقتي حالا، مش محتاج عشان ما تتلخبطوش في الايه في الراغي ده. تمام. يعني هنا هو بيقول لنا ايه؟ 231,569. كل رقم من دول صفر كده، 6 صفار اهو. ماشي. ده احاد، عشرات، الاف، مئات قصدي، وبعدين هنا اهو الاف، مئات عشرات الالاف، مئات الايه مئات الالاف. نقولها بالتركي: بيرلر، اونلار، يوزلر. بين بالأن، بينلر، on بينلر، يوز بيرلر. تمام كده. مجموع القيم العددية، مجموع القيم العددية، العدد يعني ايه؟ يعني مجموع دول عدد، يعني 2 زائد 3 زائد 1 زائد 5 زائد 6 زائد 9. القيمة العددية معناها 2 زائد 3 زائد 1 زائد 5 زائد 6 زائد 9 تساوي كام؟ 26. مجموع قيم المكانة دي مختلفة بقى، معناها انه عايز مكانة كل القيمة بتاعت كل واحد. يعني دي لما اقول هنا هو 231,000، يعني معناها قصادها كام صفر؟ 200 وايه و1000 اهو اهو. يبقى 1 2 3 4 5، لانه ايه؟ 200,000. طب التلاتة لو ما كانش فيه الواحد هنقول ايه؟ 31,000. يبقى التلاتة قصادها كام صفر؟ مش ما بنحسبش الصفر اللي هي فيه. التلاتة قصادها كام صفر؟ 4 اهم، 30,000. طب الواحد 1000، لان لو كان ما فيش الاتنين والتلاتة هقول ايه؟ 1569. يعني الواحد قصادها كام صفر؟ 3 اهو، 3. طب الخمسة نفس الكلام، 569 قصادها كام صفر؟ صفرين اهم. والستة صفر واحد اهي، والتسعة احاد ما فيهاش اي حاجة. طب انا لو جمعت دول كلهم هيدوني ايه؟ هيدوني نفس الرقم. ساينن كان دي سندير، هو الرقم نفسه اهو. لو جمعنا دول كلهم، تعالوا كده نشوف. كده لا تشيلها مني برضو، استنى كل شوية شوية. واحدة جديدة يعني والله لسه جايباها جديدة. طيب بصوا، ادي اهو، ادي 200,000 اهو، هنلاقي نفس الرقم اهو. احنا بنكتب من فين لفين؟ لما بنيجي نكتب من اليمين للشمال، لكن لما بنيجي نقرا من الشمال لليمين عشان ما نتلخبطش. طب ادي 200,000، تحتها 1 2 3 4 30,000، تحتها 1000، 1 2 3 1000، تحتها 500، تحتها 60، تحتها 9. لو انا جمعتهم 9 اهي، لو انا جمعتهم ادي كده 9، معلش هحطهم هنا 9 6 اهو، هعملها لكم هنا حتى اصفار 9، وبعدين اصفار 6، بعدين اصفار 5، بعدين اصفار 1 3 2. يبقى هو نفس الرقم. يبقى مجموع قيم مكانة الارقام هي نفسها نفس الايه؟ نفس الرقم.
تمام كده. تعالوا بقى نشوف الكلام اللي انا بقوله دوت ونطبقه ايه كده بالاسئله. Aşağıda verilen doğal sayılarda istenen basamakların sayı değerlerini bölünüz. اوجد القيم الرقمية للأرقام المطلوبة في الأعداد الطبيعية. طب القيمة هنا ايه؟ اهي 7 اهو 7، وهنا اهو 200 في خانة المئات. طيب وهنا اهي 3 في الخانة دي. هم عايزين كده مش اكتر من كده، بس كده. مش عايزين اكتر من ان احنا ننزل لهم الارقام، المكانات بتاعت الارقام بس. اهي ده المكانة اهي بتاعته، دي المكانة اهي بصمك اهو، هنا اهو كده، وهنا كده كده. هما بس كده. تمام. طيب برضو نفس الكلام. Aşağıda verilen doğal sayılarda istenen basamak değerlerini bulunuz. اهي نفسها اهي. بصمك sayı هنا بصمك لا ثانية واحدة. لا مش هنحط هنا، خليني زي ما انا هنا. ده عايز الاعداد اهو، الساي بس الرقم، عايز بالرقم بس، مش عايز قيمة البصمك، الرقم بس اهو. يبقى زي ما انا كنت كاتبه في الاول بس كده. هو عاوز قيمة العدد ننزلهوله وخلاص وانتهينا على كده بس اهو. لانه بيقول لي ايه basamakların sayı değerlerini، لكن هنا بيقول لي ايه basamakların basamak değerlerini، يعني عايز قيمة المكانة للخانات، لكن هنا عايز قيمة الرقم او العدد للايه، العدد في الارقام في الخانات بس كده. طيب هنا بقى اهي، هي بقى عايز القيمة بتاعت الاتنين اهي، دي البصمات بتاعتها. الاتنين قصادها كام صفر؟ 1 2 3 1 2 3 4 5 اهم. وهنا التمانية قصادها 3 اصفار، والتمانية هنا هو لانها هنا في خانة ايه؟ هنا في خانة اليوز بنلار، وهنا في خانة دول كام رقم؟ ادي احاد عشرات مئات الاف. هنا في خانة الايه؟ الالاف البنلار. هنا اليوزلار وهنا اليوز بنلار وهنا الاونلار بس العشرات، وهنا الايه؟ اليوز بنلار. هنا الخمسة ولا اي حاجة خالص، واحد المفروض ما فيهاش. هنا التسعة اهي، والخمسة هتنزل زي ما هي، ما فيش اي اصفار هنا خالص. هنا هتنزل التسعة دي قصادها كام صفر اهي، لانها في خانة الايه؟ اليوز بنلار. هنا في خانة البيرلار. هنا الصفر هينزل اهو زي ما هو، وهنا التسعة هتنزل قصادها ايه؟ الاربع اصفار. طيب هنا عاوز ايه؟ Aşağıda verilen doğal sayıların sayı değerleri toplamını bölünüz. اوجد القيم العددية للأعداد الطبيعية. عايزين القيمة العددية اهو، toplam بتاعت الايه؟ sayı değerleri، قيمة الأعداد. قيمة الأعداد يبقى هجمعهم، هقول 6 زائد 3 زائد 8 زائد 1 طلعوا كام؟ طلعوا 18. 6 و3 9، 9 و8 17، و1 18. طيب هنا نفس الكلام، 8 زائد 1 زائد 4 زائد ايه؟ زائد 8 اهو. هيطلعوا كام؟ 8 زائد 1 9، 9 و4 13، 13 و8 21. هنا نفس الكلام اهو، هقول هنا اهو 7 زائد 2، مش بحسب الصفر طبعا، زائد 2 زائد 1 زائد كام؟ 8. 7 و2 9، و1 10، و8 18. كلهم بالمنظر ده هنجمع، كله هنجمع اهو. 8 زائد 1 زائد 3 زائد 2 هنجمعهم نلاقيهم 14. 1 زائد 1 اهو 2. طيب هنا عشان هو عايز قيمة العدد، تمام؟ القيمة العددية 6 زائد 8 زائد 4، 6 زائد 8 14، 14 و4 18، 18 و5 23، 23 و8 يبقوا كام؟ 23 و1 24، 24 و8 يبقوا 32. طيب هنا 5
زائد 2 زائد 1 زائد كام؟ زائد 8 يبقوا كام؟ 16. هنا هجمع التسعات دي كلها. 9 1 2 3 4 5 6. 9 زائد 9 زائد 9 زائد 9 زائد 9. 1 2 3 4 5 6. بس كده هيطلعوا 54. عارفين لو احنا حافظين جدول الضرب 1 2 3 4 5 6 في 9 ب54. تمام كده. ناخد اللي بعده. Aşağıda verilen doğal sayıların basamak değerleri toplamını bölünüz. اوجد مجموع قيم البصمات بقى. ماشي؟ قيم الايه؟ البصمات. يعني ايه؟ يعني انا عندي هنا اهو 7 5 1 2. السبعة القيمة بتاعتها 7000 والخمسة 500 والواحد 10 والاتنين زي ما هي. زي ما هي. تمام كده؟ طيب المره اللي جايه على فكره هو المفروض كان المفروض يبقى الدرس ده قبل الدرس ده، بس ما اعرفش ليه عاملين لكم ده الدرس ده الاول. تمام كده؟ ان هتعرفوا حاجه في الدرس اللي جاي. نيجي هنا اهو ال8 يعني ايه قصادها كام صفر؟ 8000 زائد 900 اللي هو دي 9. القيمه الايه؟ القيمه المكانيه مش العدديه، القيمه المكانيه 900 ده 20 اهي. ده 1 اهو قيمته هو نفس الرقم، مش هو قال لنا كان دي سينيه هي بالظبط. طب هنا 1 و5 اهو. 1 اهو 1 قصادها كام صفر؟ 1 2 3 4 زائد 5 قصادها 3 زائد 2 قصادها 2 زائد 3 قصادها 1 زائد 6. هيديني نفس الرقم. نفس هو الرقم بالظبط. نفس الرقم بالظبط. نفس الرقم بالظبط. هو ما تغير، ما فيش اي تغيير. اهو 9 1 2 3 4 5 زائد 8 1 2 3 4 زائد 1 1 2 3 زائد 2 1 2 زائد 9 1 زائد 8. هجمعوهم بقى كده، حطوهم فوق بعضهم هيطلعوا لكم نفس الايه؟ نفس الرقم بالظبط. Aşağıda رقم 5. Aşağıda verilen doğal sayılarda sayı değeri. ده بقى عايز ايه؟ قيم الان بيوك. طب تمام. الان بيوك رقمı yuvarlak içine alınız. هنضع دايرة. يوفرلك يعني دايرة كده. ماشي؟ هنحط دايرة حوالين الرقم الان بيوك في القيمة العددية. في القيمة الايه؟ العددية. ايه بقى القيمة العددية؟ يعني 1 أصغر من 2، 9 أكبر من 3، 8 أكبر من 5 وهكذا. طيب أنا عندي هنا أهو 681,273. مين الآن بيوك رقم هنا؟ قيمة أكبر رقم عدد مش مكانة مش بصمك. لا صايو مش بصمك صايو. أكبر رقم 8 حطيت دايرة. أكبر رقم 9. أكبر رقم 8 6 9 6 كده. أكبر إيه؟ رقم قيمة. قال لي الآن بيوك صايو دايري أكبر قيمة عددية. طيب هنا عاوز إيه؟ Aşağıda verilen doğal sayılarda basamak değeri en büyük. لا هنا بقى عاوز إيه؟ هنحط برضو يوفرلاك دايرة حوالين الرقم الأكبر قيمة مكانية. يعني إيه؟ يعني يوزلار وبينلار وأونلار. الأكبر قيمة هنا. طب أكبر قيمة هنا إيه؟ أحاد عشرات مئات آلاف. الآلاف هحطها. طيب أكبر قيمة مكانية هنا إيه؟ طبعا اللي هي برضو الإيه؟ الآلاف. طيب أكبر قيمة مكانية 4. ليه؟ أحاد عشرات مئات آلاف عشرات الآلاف. يبقى الأونلار هي الأكبر إيه؟ أونلار بنلار هي أكبر قيمة. طيب هنا أكبر قيمة طبعا أكبر قيمة هي الشمال على طول. آخر خانة في الشمال هي أكبر قيمة. طيب وهنا الواحد. بصوا بقى هنا مثلا الواحد اهو قيمته اكبر من 9.
ليه؟ لان هو قال لي القيمه المكانيه. القيمه المكانيه يبقى على طول اخر خانه في الايه، في الشمال. Aşağıda verilen doğal sayılarda binler bölündeki sayının sayı değerleri toplamın bulunuz. عايزين الايه هنوجد الخانة اللي فيها البنلار اهي، يبقى 6. Aşağıda verilen doğal sayılarda binler bölündeki sayının sayı değerli toplamın bulunuz. خلاص فهمت. عايزين جمع ايه؟ عايزين جمع خانة البنلار. خانة الايه؟ البنلار. طيب انا عندي هنا خانة البنلار اهي، ادي ديت بيرلار، اونلار، يوزلار، بنلار. مفيش حاجة معاها، مفيش حاجة معاها. دي خانة الايه؟ البنلار، ودي البيرلار. طب في حاجة معاها؟ لا، يبقى تنزل زي ما هي. طيب هنا عندي خانة البيرلار وهنا خانة البنلار، عايزين جمع الأرقام بتاعتها. يبقى 7 زائد 2 9. فهمتوني؟ طيب هنا 6 زائد 8 14، لأن دي خانة الايه؟ البنلار، ودي البيرلار، هم عايزين البنلار. يبقى 6 زائد 8 14، 7 زائد 9 16. ها؟ هم عايزين التوبلام بتاعة قيمة الأعداد اللي موجودة في خانة الايه؟ الألاف. طيب هنا نفس الكلام اهو، ادي دي كده بيرلار، دي كده بينلار. يبقى عايزين ايه؟ 8 زائد 6 زائد 5، قيمة الأعداد اللي في البيرلار. 8 زائد 6 كام؟ 14. 14 و5 19. طيب هنا نفس الكلام اهو، دي بيرلار ودي بنلار. يبقى عايزين 2 زائد 3 5 زائد 5 10 اهي، ال10 اهي. طيب نفس الكلام هنا اهو، يبقى 7 زائد 6 زائد 5، 5 زائد 6 11 و7 18. ماشي، او 7 زائد 6 13 و5 18. طيب هنا نفس الكلام، بيرلار، يبقى 9 زائد 6 بيساوي كام؟ 15. ماشي كده، هنعملها لكم كده عشان ايه تبقوا عارفين. طيب هنا عاوزين ايه؟ aşağıda verilen doğal sayılarda birler bölündeki sayının basamak değerleri toplamını bulunuz. هنوجد قيمة الايه؟ لا، هنا بقى عايز قيمة الايه؟ اللي في البيرلار. طيب ادي البين وادي البير، يبقى 4 زائد 2 زائد 1 يبقى كام؟ 4 و2 6، 6 و1 7 اهم. هنا 5 زائد 8 زائد 4 يعني كام؟ يعني 17. طيب هنا هي نفس القصة بس في البرلار، 2 زائد 3. بصوا انا نسيت احط هنا الزائد اهي، 2 زائد 3 زائد 1 يساوي 6. طيب الاتنين طبعا 2، 3 زائد 1 زائد 3 يديني كام؟ 7. ماشي، انا عملتها لكم فوق اهي كده، معناها اجمعوا دول. طيب هنا 8 زائد 1 زائد 8، 8 زائد 1 9، 9 زائد 8 17. طيب هنا هنجمع دول، عشان هنجمع دول، وهنا هنجمع البيرلار، وهنا هنجمع البيرلار. ما قاليش خلاص البيرلار. طيب بيرلار هنا 4 تنزل زي ما هي. Aşağıda verilen doğal sayılarda sayı değeri en küçük بقى. هو هنا عايز الايه؟ en küçük رقم يفرلك. هنحط اصغر دايره حوالين اصغر رقم لقيمه عدديه. هنا حطينا ايه؟ اكبر رقم في قيمه عدديه. فين اكبر رقم في قيمه عدديه؟ كان تقريبا السؤال لا ما جالناش. هنا عايزين هنحط اصغر رقم قيمة عددية، صاي دايري. يبقى اصغر رقم هنا 1، اصغر رقم هنا 0، هنا 2، هنا 1، هنا 4،
هنا 3 لانه عاوز ايه؟ اصغر قيمة عددية. لكن هنا قال لي ايه؟ اكبر قيمة مكانية، هي دي اللي انا اقصد عليها، بس هنا بالمكان وهنا بالايه؟ بالعدد، وهنا اصغر قيمة. طب لو كان قال لي اكبر قيمة كنت هقول له هنا 9. طب هنا 7، هنا 4، هنا 5، هنا 5، هنا 9. فهمتوا؟ لا، هو طلب اكبر قيمة اصغر قيمة عددية. طيب هو هنا اهو عاوز ايه؟ aşağıda verilen doğal sayılarda basamak değeri en küçük. هنحط دايرة يفرلك على en küçük مكانة. en küçük مكانة اليمين على طول من غير ما نتكلم. en büyük مكانة الشمال. en küçük مكانة اليمين على طول. يبقى 4 9 9 0 مش 1 5 4. ايه اللي انا بعمله ده؟ على طول المكانة الدايرة الأكبر قيمة مكانية اللي هي إيه؟ اللي هي ناحية اليمين على طول دي كده. تمام، بس كده. مش أصغر. تمام كده. بس أظن سهل جدا الدرس، هيثبت في دماغنا أكتر لما المرة اللي جاية ناخد الدرس ده كمان. تمام كده. أشوفكم على خير. سلام عليكم.